السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. تحياتي حب لكل الجناية اللي بداخل وخارج العراق. لما كنت مشترك بالقناة اشترك وانطينا لايك حتى يوصلك كل شي جديد. خلنا نصوركم الخانات على السريع ونشوفكم ايش صار وياهن. عندنا المايات نزلتهن هسه، هاي وحدة وهذا اعتقد كمر اللي هيج، هذا راح نعطيه هذا، بس هذا باع الروماني، هذا تك فرخ. وعندي هنا البصراويات، هذا البصراوي الفرخ جوان بيض. وعند الرماديات ما شاء الله بيضت، هاي رماديات العجب ورجل البطة وعلين، الحمد لله بيضت. هي بيضت ما شاء الله هناك مرتين او اعتقد 3، بس المشكلة هاي الحبرية من ملاتنا طبعا شكلتهم وطلعتهم. السمد كذا وين لطشتي. طبعا ذاك البرج بقت بيه تقريبا 4 طيور بس، عنبرسره فحل وطيرته بقى، وبقى عندي تيدي، وبقى عندي الطيرة اللي الذهبية الرعشة، وباقي الطيور هاي البزارك طلعتهن ذني بناتهن. ايش عندي بعد؟ طلعت الفحل الحبري مالنا القديم مزوج، ايش اسوي له؟ ما يقبل يزوج. عندك ذني هذا الفحل وطيرته طلعته بدون اشكال، شكلته بس الطيرة، الفحل قبل شمارته. عندي هذا الفحل ما مزاوج، هذا البسود، هذا شكلته شمارته. ايش عندي بعد؟ خل اصوركم طيور هيك عن قرب. هسه نقول لكم الصار والمصار. اول شغله اللي الفرخ الحبر اللي البارحه بيت هناك ذاك البيت العالي، هذا راح، هذا اول ضحيه. يعني الطير انا طبعا مخرجه اكثر من مره، يعني هو 24 ساعه الدشر، بس الطير يعني هذا راح بعد شو تسوي له؟ يعني لا احد يقول لي سووا محطات، لا احد يقول لي الفرخ ما يروح، لا احد يقول لي منشر تخليه لهن، دق لهم برج فوق برج خليه نشبع عند دشر، ما اكو الكلاوات. الله وكيلك انا حاطين الفرخات مو 24 ساعة، 64 ساعة دشر. يعني العلم، يعني خاف انتو مثلا يمكم تقعد يمهن نص ساعة ساعة يشبع عند دشر وبرجتهن، ها هي لا، طيور مفتوحات 24 ساعة. الحمد لله وشكر يلا ماكو مشكلة. لكم حبايب، طبعا التليفون حمى وانطفى التصوير. نرجع لموضوعنا. قلت لكم الغربة هناك فكيتهم كلن، ظلنا 4، هاي انتهينا من عده. الحبري وراح همين، هاي انتهينا من عده. البصراويات اللي شفتون البارحة اللي حطيتهم بهاي الخانة، حطيتها بخانة جدد. فهاي الخانة شنو؟ يعني شو اقول لكم، ما شديت الباب زين، حاطين هنا طبعا في هالخانة حاطه، فشينا بس سات الباب هيك وهاي، يعني ما شديته تقول شديته وهاي، لا ما شديته عفته. الصبح شنو جيت لقيت الباب ايش مفتوح، ايش مفتوح شو هالفتحة، والله بوعت ما ادري شنو وين. يلا تذكرت اول ما جيت ظليت ادور للحبري، الفرخة الحبرية ما لقيته، والله بوعت على الخانة لقيتها مفتوحة. هذا انهم راحن. فدوى لكم، فدوى لكم شباب، وما يروح الا ما بنصيب. يا راح شو تسوي له شباب؟ قلت لكم بالنسبة للعلاج راح اجيب لكم اياه، طبعا انا مخلص من عنده، باع علي شباب
ركز عليه زين. هذا العلاج، طق له صورة من يمك شوفه. هذا يصير حب ويصير لون الحباية بيضة. باع شباب 10 اهو. وهاي اقروا هذا زين، طقوا له صورة. يلا عيني شباب، هذا العلاج شنو فايدته؟ شنو تستخدمه؟ اول شغلة هذا العلاج يفيد اهل يزقون طيور حلوة ومرتبة. شلون بالله؟ اكو طيور حلوة ومرتبة وغالية، ها شي يسوي الجنايم؟ يقول لك انا ليش اتعب الامايات؟ اشيل بيضات وازرق جوا غير طيور جوا دايات. فهذا كثر ما يشيل من جواها تكرمون المخرج يطلع برا. حلو، المخرج مالتها يطلع برا، كله يطلع برا. فهذا العلاج تنطيه اياه الصبح وحده وبالليل وحده. صار عند نسيبي عنده شو اسمه فوطات، اول ما جبناها من صاحبه ماخذ من عندهن ما شاء الله 10 بيضات. يقول شنو يسوي؟ يبيضن اشيل بيضاتهن قبل اعزلهن يومين وارجعهن هيج، وظل على هالشغله. جبناهن يمنه بيضت يمنه بيضتين، قبل خطيه طلع المخرج مالتها. فالمهم رحت على شخص، على ابو بيطره، انطاني علاج مو زين، فاستخدمت هذا العلاج ما شاء الله العلاج مشى. هاي وحده. الشغلة الثانية، اكو طيور، قلت لكم طيور، شو اقول لكم؟ طيرت بوا عليه كل شو ما ابي. هسه شلون مثلا هذا كل شو ما ابي، ها مطياره مو شي يعني، رغم انه مطيار هو كان وجناحه حلو، ها بس شنو ما يطير. تضحك على الطير تلزمه، تبوع عليه متعافي الطير، ياكل يشرب على حسب الاصول، بس شنو تلقى الطير ما يطير زين وشويه مسوف. انطي مني هذا العلاج. انا هم قلت لكم صار عندي هسه هذا ما شاء الله الحبري صار وين راح هذا الفحل. ابو علي شلون هذا اللي فاري ابو علي؟ شفتوا شلون مو زين وها تعبان ابو علي؟ هذا ابو عيون الصفر ابو علي ما شاء الله هسه الحمد لله والشكر فضل الله رجع. هاي كم فقرة صارت 3 فقرات. قلت لكم اللي يطلع مخرجها واللي مسوف ها. وهذا شنو هذا حلقه يصير ملزق ووغث يطلع ما ادري شنو، هم تعطي هذا العلاج. الثاني 3 شغلات يعني صار عندي هذا العلاج يعني مشى كلش مضبوط. فانتوا استخدموه وخير ان شاء الله. باكر لا او مو باكر، ان شاء الله باكر اذا الله راد. شباب اني اذني البحامر انطفى التليفون. شباب ما اعرف شنو فيلم التليفون اليوم او الحر، ما اعرف شنو اليوم فيلمه، فخلينا نحاول نطيرهن ونلحق قبل ما ينطفي التليفون. طبعا طلعت اليوم عدد اكثر من البارحة، طلعت ويانا طيور يعني اذا طيرهن اخرجهن خفف جناحن وياهن. صعدك مثل هاي الطيرة. تمام. هاي الحبرية حطت. طبعا من كانت الفلوجة هاي ما تطير زين يعني ما مخرجه.
فجاي احاول شوي شوي اخرج بيها، لان ما شاء الله بناتها مطيارها كلش حلو، ولازم هي مطيار. باكستان همين طيارته جديد، على شلون طلع استسلم. مرة ضايعة هذا. وقت الله ينزل له الحالة بدون ما لعب له. والله اللي يشوفك، وطبعا بعده نسل. اي ما شاء الله. الله يبصرها تكون زمن وكل احرق. اخي ما البصراويات، البصرات ان شاء الله كل احطهم بالخانة احسن لي. طايرين ذني ان شاء الله على الشتاء يونسن بالشتاء البصراويات، اما بالصيف ما يونسن يبزعن. عليه شلون نزلن؟ ولا طيور. واو شنو ذني انشرقت. عند هذا الفحل هذا جديد، خلا طيارة وياهم، ولا هو استارة ما شايفه، يعني بعد صعدت مرتين على الستارة. هلا ايش مرة والله طير صعدني شوية. الله هاي يلعب. نطلع على طيور ما يروح. والله صاحبه هنا أنا. يعني مو تقول صاحبه بعيد على مود. الصراحة والله بعد ما ينزل. استغفر الله. هذا نزل مرة سريعة، فرس. هاي حط. ايه عاشت ايدك. هذاك وين الحبري الأثول المخلف. هذا مو مخرج طبعا، كبير هذا مخلف، جاي يخرج بنفسه. ذاك اللوعي السود الكبير مالنا طبعا تعب. هذا نزل المخلف. هذا طيور البقت الطائرة.